السلام عليكم ورحمة الله الإخوان. اليوم رحنا مع رونو كونغو 2012. عندها واحد المشكل ديال الشوفاج، فاش كندوروه فاش كنخدموه كيعطينا شوية الصداع. حنا غادي نحلو نعرفو المشكل فين كاين ونصلحوه ان شاء الله. بداية غادي نحلو هاد البوطاكون، نحيدو هاد البارتي ديال البوطاكون غادي نعريوها باش نقدر الشوفاج كاين غادي نقلبو مزيان شوية. كاينه هاد لاكراف حيدناها وحتى مزيانه البوطاكون كامله وردو هذا البريز اللي راكب في الريزيستونس، ومن هنا كنحلوها. هذه هي الريزيستونس. هي اللي مسؤولة على البريمير دوزيام تروازيام ديال الموتور الشوفاج، لا فيتاس ديالو. هذا هو الفيز ديال الفلتر.
نشوف. غير هاد الوسخ هذا كبير غيدير صدى في الفونتيلاتور. شو الغبرة Le ventilateur. شو الغبرة اللي كتخرج. نخدموها شوية ونوقفوها ترمي داك الوسخ. شوف شنو رمات هاد الفرفرة. سير ولد الحرام شنو اللي كندير. دابا كتبان مزيانة. الخوت ها حنا دابا صيفطنا الكليان يشوف يجيب لنا فلتر جديد باش نبدلوه لان هذاك مكرفص بزاف، وغادي نردو كل حاجه اللي حيدناها بالترتيب. هذه البوطاغون اللي كنا حيدنا كل حاجه غادي نردوها كما كانت وندعي والله التيسير.